كده انت قفشتني بقى، كده انت عرفت ان انا بعمل اعلان والخدعه باظت. دي مشكلتي اللي مش بيتابع بقى. لما تسمع فيديو وما تسمعش الفيديوهات اللي قبله وتعرف الموضوع عن ايه، فمشكلتك انت مش مشكلتي انا. لما تعمل فيديو عن حاجه وحد يقول لك ان ده اعلان، فمعناه ان هو بيشكك في مصداقيه الفيديو. يعني بيقول لك انت اعلان فانت قابض فانت بتكذب. وانت هتبقى معايا بقى لما اقف قدام ربنا ويسالني ويقول لي انت بتكذب ليه في الفيديو ده؟ طب ايه قصه الفيديو اصلا؟ هتستغرب لما تعرف قصه الفيديو. انا محتوايا بجرب حاجات واشارك التجربه معاكم. من ضمن التجارب اللي عملتها عملت تجربه عن اللانشون، بقول هل اللانشون بيعفن؟ وكان الغرض من الفيديو ان انا عايز اقول لك ان اللانشون مش حلو، وان اللانشون مضر، وان اللانشون مش طبيعي. ولو انت ما اتفرجتش على الفيديو فعايزك تروح تتفرج عليه، لان اللانشون ساعتها اتحول لقطعه بلاستيك. ايه ده؟ اللانشون اللي عملت عنه تجربه اتحول لقطعه بلاستيك. اللانشون معفنش، ما ينفعش ناكل لانشون تاني. بس سالت سؤال في الاخر للامانه، ولازم اسال السؤال ده، هل كل اللانشون بيحصل فيه كده؟ وعلشان اجاوب على السؤال ده المفروض اعمل ايه؟ قلت هجيب افضل نوع لانشون في السوق وهعمل نفس التجربه واشوف هل النوع ده هيعفن ولا لا. دورت في السوق على افضل نوع لانشون، لقيت ان في نوعين بينافسوا بعض، حلواني واطياب. فعملت تجربه على لانشون حلواني وعملت تجربه على لانشون اطياب. وده مش ينبهك لحاجه؟ مش محتاج ان انا ارد على الموضوع ده، مش محتاج اصلا ان انا اشرح لك واقول لك هو ده اعلان ولا مش اعلان. هل انا قلت لك في الفيديو كل لانشون؟ لا، انا قلت لك باختصار معنى الكلام، الحاجه اللي مش بتعفن او بتتاخر في العفن دي مش طبيعيه. وعايز حد يطلع يناقشني في الموضوع ده، لان انا ما بقولش كلام اخترعته من دماغي. طيب لما الحاجه تعفن وبسرعه ده معناه ايه؟ معناه ان هي طبيعيه. 1 زائد 1 بيساوي 2. ممكن الاتنين دول يكونوا حلوين وممكن يكونوا وحشين، بس ما ينفعش تساوي 3. فانا بنقل لك النتيجه اللي حصلت، وبقول لك ان معنى النتيجه دي ان اللانشون طبيعي، بس مش معناه ان هو صحي. واللي يقدر يقول الكلام ده حد متخصص يقدر يقول لك الحاجه دي صحيه ولا مش صحيه. يلا سلام.